جبت لكم طرشي دبي، هذا سعره ب25,000. هذا خاف بيه قالون، اذا تاكل منه القالون كله يروح، ما يبغى ربع دينار ما طيح. باعوا له شباب، باعوا له باعوا له باعوا له باعوا له، خرب عمي، باعوا له باعوا له. وروح الرجل خالتي، اذا ما تشتهي بالغداء اكل منه وشو شلون تاكل، تاكله للماعون كله. خرب عمي، شنو هذا؟ هذا من دبي شباب. سعر الوحده مو اثنين ترى، 25,000. اعطيني هاي الحلاوة مال دبي هاي. لا لا، ذيك باعوا لها، هاي ب10,000 دينار. باعوا لها شباب، مكتوب عليها دبي بانجور فان جزيرون بيورا، دبي اصلي. الف رحمه على والديك. هذا ب10,000 دينار. باعوا هاي بالريوق، خاف جهالكم ما تشتهي تطول من عنده ياكل. اقطع اقطع.